السلام عليكم ورحمة الله. salut tout le monde, j'espère que vous vous portez à merveille. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا نوفيل فيديو. في هذا الفيديو بغينا نشوفوا التصحيح ديال الامتحان الجهوي التجريبي اللي كنا ديجا حطيناه وخدمنا اونصومبل واللي خدمتوه مزيان، يعني كانوا الريبونس اللي عطيتو كانوا مزيانين وخديتو دي نوت مزيانين. الامتحان كان بسيط بيان سور، ولكن ايضا كان الجهد ديالكم كبير. نتمنى تكون نفس الشيء ان شاء الله، يكون نفس الشيء نهار ليكزامان. الوغ الحاجه الاولى اللي بغينا نبداو بها في التصحيح هذا، اللي نورمالمون هاد التصحيح غادي يمكن لكم انكم تعرفوا الحويجات اللي ما قدروش تجاوبوا عليهم، الحويجات اللي ما فهمتوهمش، وحتى الحويجات اللي جاوبتوا عليهم وربما غالطين ولا ما كاملينش. الوغ الحاجه الاولى اللي بغينا نبداو بها هي قراءه ديال النص، لا ليكتور دو تاكست. وغادي نحاول ميم نفهموه، نحاولوا نفهموا شنو تيقول هذا النص هذا، شنو جا فيه. غاديش نقدروا نفهموا كلشي بيان سور، ولكن حنا نهار ليكزامان نحاولوا نفهموا الماكسيموم بوسيبل. الوغ نبداو. قلنا لو تكست ديالنا، وهذه نيت الحاجه اللي كننصحكم تبداو بها ان شاء الله نهار ليكزامان، تقراو تقراو تحاولوا تفهموا شويه. الوغ vous devez avoir dit candidat turc une vaste et magnifique terre. يقول له يعني انت غادي تكون عندك واحد الارض واسعه وزوينه. شكون تيقول هاد الهضره هادي؟ كانديد يقول لو ترك، يعني تيتساءل، ساشون كان بيناتهم قبل منه واحد الخطاب، راه كاين بيناتهم خطاب بيان سور. هنا هاد لا بارول هادي سي اون اوتر بارول كتبدا لنا بواحد لو تيغي. الوغ اشو تيقول لو ترك باش يجاوبو؟ جو ني كو 20 اربون، انا ما عندي الا واحد 20 فدان. تيقول له لو ترك، كيجاوب لو ترك جو لي كولتيف افيك مي زونفون، انا كنزرع كنزرعهم مع الاطفال ديالي، الابناء ديالي. تيزيد يقول لو ترافاي اي لوان دو نو 3 غران. تقول له الخدمه كتبعدنا ولا العمل كيبعد علينا ثلاثه ديال الشهور كبار. لي مون هو الجمع ديال لو مال. تيقول له لونوي، يعني الشر الاول اللي كيبعد عليهم لو ترافاي، لونوي يعني الملل. لو فيس اي حاجه خايبه في الواحد كنقول له سي ان فيس، سي ان ديفو هيومان ايتترا. اي لو بوزوان يعني الحاجه. vas-y. Candide, en retournant dans sa métairie، وراجل لا ميتيري ديالو، مزرعه ديالو اللي شرا قلنا في النهايه ديال القصه، شرا بيان سور واحد المزرعه واحد الطيعه. alors fit de profondes réflexions sur le discours du turc. دار واحد يعني يفكر مزيان، دار دي ريفليكسيون على الهضره اللي قال لو ترك. ماشي غير هاد الهضره هادي، ولكن كاينه كيف قلنا كاين حوايج اخرين قبل هاد الهضره هادي. alors il dit à Pangloss et à Martin، قال بونغلوس وقال حتى لمارتان. بونغلوس هو لو بريسبتور ديالو اللي بالنسبه له كاين لوبتيميزم، نختصروا ونلخصوا الامور بحال هكا. بونغلوس تفاؤل، مارتان تشاؤم، لو بيسيميزم. شو تيقول هاد الجوج هادو؟ ce bon vieillard me paraît être fait un sort bien préférable à celui des six rois avec qui nous avons eu l'honneur de souper. تقول له تيبان ليه هاد الشر هذا، هاد العجوز تيبان ليه بلي دار راسو واحد المصير اللي حسنو افضل من المسار ديال هذوك العشرة ديال الملوك اللي كان لنا الشرف نتعشاو معاهم. ما نساوش هذاك العشاء اللي كان تعشاو مع دوك الامراء ودوك الملوك اللي فقدوا العروش والمملكات والامارات ديالهم. الوغ هنايا كتشوفوا بيان سور بلي كاين واحد جوج معقوفتين وبيناتهم واحد ثلاث نقاط. هادشي كاين بلي كاين واحد الحاجه محذوفه هنا، يعني ما حفظناش على النص كيف ما هو، كاين شي حاجه اللي ناقصه. الوغ vous savez je sais aussi دي كانديد، كيقول كانديد نتوما عارفين وانا عارف qu'il faut cultiver notre jardin، بلي خصنا نزرعوا لو جاردان ديالنا. غنتوقفوا على هاد المساله هذه من بعد. vous avez raison c'est une autre parole، واحد الكلام واحد اخر. تيقولوا بونغلوس c'est bon، اي عندك صح. car كيزيد بونغلوس يقول car quand l'homme fut mis، حيت l'homme الانسان بصفه عامه ملي تحط dans le jardin d'Éden، يعني في جنة عدن نقدر نسميو بحال هكا. وبيان سور راه ماشي دائما نفس الشيء في القران الكريم وفي ديانات اخرين، راه تختلف التاويلات الى اخره. تيقول له ملي الانسان تحط في جنة عدن il y fut mis haute opérature يوم. نتمنى نكون نطقتها مزيان، هذه اللغه اللاتينيه، هاد لي 3 مو اللي عندنا هنايا اون ايطاليك راه هذه لاتينيه. فهمنا بور كيل ترافاي. تيقول لها راه شنو الانسان فاش تحط معاه، راه تحط معاه باش يخدم الخدمه. ce qui prouve que l'homme n'est pas né pour le repos. هادشي كيكذب لي الانسان ما تزادش للراحه باش يرتاح، لا.
هنايا واحد لا بارول وحده اخرى بتبدا. كاين عندنا بيتي تيغ هنايا. travaillons sans raisonner. لينا عمل دون البحث عن اسباب ولا البحث عن تفسيرات ولا شي حاجه بحال هكا. دي مارتن مول هاد الهضره هادي هذاك لو بيسيميست. سي لو سول موين دو روندر لا في سوبورتابل. يقول هذه الوسيله الوحيده حتى نجعل هذه الحياه قابله للتحمل، حتى يمكننا تحمل هذه الحياه. نكملوا. toute la petite société. هنا كنقصدوا لا بيتيت سوسيتي سي اون بيريفراز كنقصدوا بها. انا ملي كنقول لا بيتيت سوسيتي كنقصدوا هادوك مجموعه الناس، هادوك الشخصيات كاملين. ما كاينش غير هادو بيان سور، كاين دوطخ بيرسوناج غنشوفوهم باكيت جيروفلي كونيغاند معاهم هادو بيان سور. فهمنا؟ اسمه مجتمع صغير اونترا دون سو لوابل ديسان. كل هما دخلوا في هاد العزم، هاد الاصرار اللي هو محمود اللي هو زوين. chacun se mit à exercer ses talents. كل واحد فيهم قعد المواهب ديالو كيمارس فيها. la petite terre rapporta beaucoup. la petite terre الارض الصغيره كيقصد بها هنا المزرعه بيان سور لو جاردان. rapporta beaucoup يعني جابت بزاف، عطات بزاف، عطات كثر. petite بزاف، شويه بزاف. هنا تو سامبلومون كنهضروا على اون انتيتاز. ما تنساوش سي فيغور دو ستيل غادي باش نتفكروها بالزربه صافي. Cunégonde était à la vérité bien laide. Cunégonde كان في الحقيقه خايبه. mais elle devint une excellente pâtissière. ولكن كانت واحد لا باتيسيير يعني اللي كتخدم لا باتيسري، اللي كدير الحلويات داكشي. باكيت برودا. باكيت شنو كدير؟ ما تنساوش باكيت هذه هي لا سويفون ديال لو شاتو، الخدامه ديال القصر. شنو كدير لا برودغي يعني الزخرفه ديال الاشياء. وهنا نقدر نقصدو بها حتى طرز على الثياب الى اخره على الثوب. لا فيي سوان دو لانج. شنو كدير هنا؟ كدير لو سوان لا فيي يعني ديك العجوز كدير لو سوان ديال اللانج يعني ديال الثوب وكاع داكشي اللي تصيب منه الملابس لاختي الى اخره. Il n'y eut pas jusqu'à frère Girovelet qui nous rendait service. Il fut, c'est le verbe être, il fut un très bon menuisier. كان واحد نجار واعر. فهمنا؟ يعني هنا عندهم دي طاش مهمات خدام يقولوا واش باش ميم دوفان اونيت ولا دوفان اونيت ام. وعاد كان ولا واحد السيد معقول، واحد راجل معقول، ما عرفت كيفاش نسميوه بشي كلمه واحده اخرى. الوغ بونغلوس ديزي كيلكو فوا كانديد، ميم بونغلوس كان تيقول واحد القطه الكانديد tous les événements sont enchaînés dans le meilleur des mondes possibles. يعني بونغلوس باقي طرق لنا الخطاب ديال لوبتيميزم ايتترا، ساشون كو كانديد هنا مابقاش يدخلوا هذاك الشيء لراسو. تيقول له عرفتي كاع الاحداث راه كلها متسلسله في احسن افضل عالم ولا ماشي حاجه بحال هكا اللي ممكن يكون. car enfin تيقول حيت في نهايه المطاف si vous n'aviez pas été chassé d'un beau château un grand coup de pied، حيت كون ما كطردتيش من القصر بالركل الضرب ديال الرجلين. dans le derrière يعني في المؤخرات ديالك pour l'amour de mademoiselle Cunégonde في سبيل حب ديال عرفنا بيان سور mademoiselle Cunégonde عرفنا شنو وقع. si vous n'aviez pas été à l'inquisition كون ما تعرضتيش هذاك لو ضافي، si vous n'aviez pas couru l'Amérique ابي كون ما درتيش وما جريتيش الامريك. هنا كنقصدوا بها ماشي الامريكان ولكن القاره كلها هي ديال امريكا برجليك. تيقولوا سي فو نافي با دوني ان بون كو ديبي او بارون، ولا كون ما ضربتيش واحد الضربه بالسيف وقال هنا بون وصف هذا البون هذا الكو هذا كون ما ضربتيش لو بارون بالسيف. شكون لو بارون هنا؟ خو كونيغوند بارون كينتمي لهذيك العائله قلنا. وما ذكرناش سميتو في لو رومون كلها هو في لو كونت كلها هو دائما كنقول لو فرير دو كونيغوند ولا لو با. فهمنا علاش قتلو؟ حيت ما كانش كيتقبل الفكره ديال ان كانديد لي واحد السيد اللي حتى النسب ديال ما معلومش مزيان وما مضبوطش مزيان وما كيحتق ما كيرقاش لهذيك الدرجه اللي هما فيها، ما كيتقبلش الفكره ديال انه يتزوج له بختو اللي هي كونيغوند. وبالتالي جبد سيفو باش يقتلو، صدق كانديد جبد حتى هو سيفو وصدق هو اللي قتل الاخر. Si vous n'aviez pas perdu, comme فقدتيش tous vos moutons du bon pays d'Eldorado، كما فقدتيش كاع هذوك لي موطون يعني الخرفان ديالك اللي جبتي من لو بي ديلدورادو، ما خصناش نساو بلي ملي خرجوا في لو بي ديلدورادو خرجوا بزاف د لي ريشيس وما شادين الطريق ديالهم، شادين باش يعني شكون اللي جارهم وعلاش
بهذوك لي موطون بهذوك الخرفان وفقد منهم بزاف فهمنا في طريقه. vous ne mangeriez pas ما غاديش تاكل هنايا كون ما كاملش هادشي كامل ما غاديش ربما تاكلش هنايا دي سيدرا. سيدرا واحد النوع ديال الحوامض كونفي، دي سيدرا كونفي واحد النوع ديال الحوامض بكل بساطه. اي دي بيستاش كنظن بيستاش مفهومه. سولا اي بيان دي اييه هادشي قلتي مزيان. ريبوندي كوندي هضرتي مزيان تيقول له كوندي جاوبو كوندي ولكن مي يعني دائما هو معارض في هاد مي سي لا كونسيسيون مي il faut cultiver notre jardin ولكن خصنا نزرعوا لو جاردان ديالنا مزيان. ندوزو دابا ليتود دو تاكس. ليتود دو تاكس العشر نقاط ولكن في ليتود دو تاكس كاين لا كونتكستواليزاسيون تتبع دي كيسيون دو لونغ ولا لا لونغ كتبع لا رياكسيون اون تكست يعني اسئله نسميهم اسئله الفهم موراهم اسئله ديال اللغه موراهم اسئله اللي كنعرفوا بها يعني التفاعل ديالك كيفاش التفاعل ديالك مع الافكار اللي جات في النص. ويقدر يكون سؤال ولا جوج. نبداو بالسؤال الاول. هنا تيقول لنا recopier puis remplissez le tableau suivant. نقلو ونعمروا الطابلو. الوغ اول حاجه غنزربوا شي شويه غادي نكتبوا هنا لوتور سي فولتير. تقدر تكتب لنا السميه ديالته كامله فرانسوا ماري اغوي مزيان. ما قدرتيش كتب لنا غير فولتير راه سي كوريكت ça sera correct c'est bon. Le titre de l'œuvre كتبوا tout simplement Candide ou l'optimisme ou بلا accent c'est bon. optimisme هادي كتنطق optimisme. كاين الناس اللي كينطقوها optimisme c'est faux c'est optimisme. alors le genre littéraire هنا النوع الادبي ماشي لو كورون ليتيرير عفاكم ماشي التيار الادبي فهمنا اشنو غادي نكتبوا هنايا سي ان كونت فيلوزوفيك. نقولوا قصه ولا حكايه فلسفيه كونت فيلوزوفيك مزيان. لا دات دو بوبليكاسيون تاريخ النشر ولا تاريخ الظهور هنايا سي 1659. ندوزو هنايا تطلبوا منا في لا كيسيون دو سيتي deux autres œuvres écrites par le même auteur. C'est-à-dire là on parle de Voltaire. Voltaire en fait il a écrit énormément d'œuvres بزاف ديال لي زاف. حنا بين نكتبوا غير جوج. الاولى سي tout simplement زاديغ. هادشي ما كاينينش ان الجوج اللي بنكتبوا هنا هما اللي صحاح ومن غيرهم ما كاينش حاجه اخرى لا تقدر انت تكتب شي حاجه اخرى. نكتبوا aussi la mort alors la mort de César. alors la mort de César مزيان. هنايا في لا كيسيون 3 وهي من بين الطرق اللي كتجيب لهم لا سيتوياسيون دو باساج حيت بزاف الناس يدخلوا لا سيتوياسيون دو باساج بارفوا راه كيحطوها بطريقه بسيطه بحال هادي. alors pour situer le passage dites d'où le texte est extrait. هادو تكست هذا منين تخاد باش نسيتيو حنا الباساج باش نعرفوا شنو فين جا هادشي هذا واش تخدا من البدايه لو ديبي ولا من الوسط لو ميليو ولا من لا فان يعني من في الاخير ديال هاد يعني في النهايه ديال هاد لوف انا وحده فيهم في الحقيقه تنقولوا هنايا راه النهايه ديال القصه شرا المزرعه تجمعوا بيناتهم الى اخره. وميم هادشي كله ولكن كنقولوا راه تيجي على شكل خاتمه لوفر و الشابيتر 30 الفصل الثلاثي. ما تحفظش الفصول والاعداد والارقام ديالهم لا حفظ غير الترتيب ولا عقل بالاحرى على الترتيب والتسلسل ديال الاحداث غادي يكون احسن. الو لي صحيحه هي هذه tout simplement. alors la réponse les صحيحه هي la dernière. c'est bon. alors ندوزو la question 4. Quel est, selon Martin, le seul moyen de rendre la vie supportable? الجواب bien sûr كاين غير في النص واش اشنا هو ولا شنو هي الوسيله الوحيده باش نخليو هذه الحياه تكون قابله للتحمل باش نقدر نتحملوا هذه الحياه نقدر نطيقوها ولكن حسب مارتن يعني على حسب داكشي اللي قال مارتن. سي بون. الوغ نقدروا نكتبوا نعاودوا الصياغه ديال الجواب هنايا. selon Martin alors le seul moyen pour rendre la vie supportable
et de travailler on a الواحد يخدم sans raisonner لا قلب على les raisons sans raisonner هادشي هذا بيان سور ديجا محطوط في التكست ما جبت حاجه من عندك c'est bon. En dessous, la question 5. Faites correspondre chacun des personnages de travail dont il s'occupe. انا كل واحد من هذوك الشخصيات بيان سور تتكلف بواحد المهمه واحد الخدمه كيديرها في هذيك لا بتيت سوسيتي في هذاك المجتمع الصغير. هنا كاين واحد الاشكال بسيط وتقريبا كلكم رديتوا للبال سي كو واحد لو بيرسوناج ما لقيناش له الخدمه ديالو هنايا يعني سواء نبدلو لو بيرسوناج سواء نبدلو الخدمه ديالو. الوغ هنايا في الحقيقه كنت درت لكم لا فيي فهمنا في حين الخدمه ديالت اللي كدير لا فيي ما كانتش هنايا يعني لقيت واحد الاشكال والناس اللي صححت لهم حسبت لهم 0.25 واحد الخطا كان ديالي ما رديتش له البال يعني عطيتكم 0.25. الوغ هنايا كل واحد فيهم غنعطيو له الخدمه اللي كيدير فهمنا. عندنا لو تورك عندنا لو جيروفلي عندنا باكيت كونيغوند هادشي كلهم من خلال النص ما نجيبو حتى حاجه من عندنا عرفتي اللي لقيت مثلا نقدر تاكدت منه نسبقو هو الاول فهمنا. الو اشنو غادي نديرو هنايا غنبداو بلو تورك. اشنو تيقول لو تورك هو كيزرع هذيك الارض مع ولادو. الوغ لو تورك اشنو غنعطيو بكل بساطه غادي نحاول نكتبو قدامها la culture. Alors la culture نورمالمون خصنا نديرو اصل بخط لكن ما نقدرش ندير هنايا. الوغ غادي نكتبو la culture de la terre. مزيان. جيروفلي قلنا جيروفلي كان واحد النجار فهمنا واحد السيد هو ولا نجار. Alors tout simplement نكتبو la menuiserie c'est النجارة. باكيت اش كانت تدير قلنا برودا لقينا داك لو فيرب برودا سي لو فيرب برودي كنحطو في الباسي سامبل. alors c'est la broderie. la broderie كونيغوند بيان سور قلنا ولات واحد صانع د الحلويات ظاهره. alors c'est la pâtisserie ou la pâtissière واحدة فيهم. alors la pâtisserie c'est bon. ندوزو la question اللي تابعها c'est 6. alors كتقولنا كونيغوند était à la vérité bien laide كانت خايبه بزاف mais elle devint لكن ولات واحد لا pâtissière excellente ولات صانعة حلويات مزيانه. الوغ هنايا تيطلبوا منا relever de cet énoncé هنا دينونسي هذا الكلام هذا جوج لي موداليتي ديفيرونت لي مختلفين. حنا عارفين لي موداليتي تكون فالوريزونت يا ديفالوريزون وغادي نكلاسيهم على هذا الحساب الطابلو هذا يعني الطابلو كيزيد يفهمنا اكثر فيه جوج خانات كل خانه نحطوا فيها واحد الحاجه. الوغ لا بروميير موداليتي هي هذه لاد نقدر نزيدو كاع بيان لاد سي ان ادفيرب دانتونسيتي مزيان. الوغ سي لاد هذا واحد الصفه بليتو هنا ماشي الصفه اللي بغينا نكتبو ماشي الصفه هنا بالعكس هنا غادي نحطوها في لا موداليتي ديفالوريزونت لاد. ولا موداليتي فالوريزونت هي اكسلونت هنا واحد الصفه زوينه اكسلونت ماشي هي لاد ماشي هي خايبه. الوغ هنا نكتبو اكسلونت. الوغ ناقصنا واحد استثناء مزيان اكسلونت. جو بونس هاد لا كيسيون هادي مزيانه. ندوز لا كيسيون 7 identifier la figure de style employée dans l'énoncé suivant. الوغ في هاد لينونسي هذا جات واحد لا فيغور دو سير خصنا نعرفو شنو هي. لينونسي شنو فيه لو طرافاي لواني دو نو 3 غران مون الخدمه كتبعد عندنا 3 شرور كبار. لونوي يعني الملل قلنا لو في سي لو بوزوان. انا قلت لكم هنا 3 العناصر واحد لونوي جوج لو فيس الاخراني هو لو بوزوان بحال هكا تقوم بتعداد هنا مجموعه من الاشياء. هنا تو سامبلومون عندنا لي نيميراسيون. الوغ لي نيميراسيون énumération M عوض L
سي بون. او لا كاين ميم اللي غادي يكتب accumulation حتى هي صحيحه، راه بجوج بهم سميات ديال نفس الشيء. فهمنا؟ راه ما كاينش فرق، نفس الشيء. كتب وحده فيها اللي قدرت تكتبها مزيان ولا اللي قدرت تعقل عليها. غندوزو لا كيسيون 8. transformer l'énoncé suivant au style indirect. هنا واحد الكلام اللي جا في لو ستيل ديريكت خصنا نرجعو حنا العكس، خطاب غير مباشر. je n'ai que 20 arpents répondit le turc. je les cultive avec mes enfants. كنزرعو مع ديجا شرحنا بيان سور هاد الجمله هادي. شنو قلنا هنايا؟ غنمشيو نقلبوا على لو فيرب انترودكتور. وهذا ريبوندي فين هو لو سوجي ديالو؟ شكون اللي كيدير، شكون اللي كيجاوب هنا؟ سي لو تورك. الوغ غادي نبداو بلو تورك. لو تورك répondit. Alors turc c'est avec un T majuscule كيف ما هما كتبوها. Alors le turc répond malheureusement نحاول نقادوها. Alors le turc répondit. هنايا عندنا دو فراز اللي هما ديكلاراتيف، ما كنطرحوا لها سؤال حتى حاجه، هو كيجاوب كيعطي واحد الحاجه، كيصرح بواحد الحاجه، تسمى فراز ديكلاراتيف. هما لي دو اللي عندنا هما سون دي فراز ديكلاراتيف. فهمنا؟ الوغ لا ليزون بتكون بيان سور بكو ولكن هنايا ملي غنجيو نبداو لا بروميير فراز نلقاو جو تيدوي هو على راسو تيقول جو. الوغ هنايا خصني ندير اوتوماتيكمون il. غنبدل جو هذاك الضمير منفصل لو برونون بيرسونيل غنردو عليها il. الوغ que plus il غادي تقيل الا قلت que il اوتوماتيكمون غادي نمسح او وغادير لابوستروف ونكمل كيل. هنا سي لو فيرب افوار محطوط في البريزون. واش نخليها انا في البريزون؟ لا، خصنا نرجعو لامبارفي. الوغ غنقولو qu'il n'avait que 20 arpents. هادو هما عندي ما نبدل فيهم. وشنو مازال زاد هو حاجه اخرى اي عاوتاني كو. اون فوا غنبداو تاني واحد لا فراز واحده اخرى اللي الفعل ديالها مختلف على الفعل ديال الاولانيه، اوتوماتيكمون خصني نعاود تاني هذاك كو. الوغ اي كيل عاوتاني il. علاش؟ حيت عندنا هنا في الاصل جو هو داوي على راسو. واش انا ملي غنعاود الهضره ديالو ما غاديش نخليها جو، حيت ماشي ما داويش انا عليا انايا، تنقول شنو اللي قال لو فيو تورك اولا لو تورك. فهمنا؟ كيل تيقول لي كولتيف يعني كيزرعهم. خلي هاد لي كيف ما هي ما نبدلهاش. هذا برونون بيرسونيل اللي كيعود على هادوك لي 20 اربون. فهمنا؟ كاين لي كولتيف نورمالمون هاكا مكتوبه كولتيف سي ان فيرب محطوط غير في البريزون. واش نخليها انا في البريزون؟ لا، خصنا نديرو هذيك نشونجيو لو طون. الوغ غادي يرجع في لامبارفي. كاين لي كولتيفي افيك كان تيزرعهم مع شكون؟ هو قال مي زونفون مع ابنائي، مع الابناء ديالي. واش نحتفظ على نفس المساله؟ لا، هما ابناء كيعودوا عليه هو ماشي عليا انا. الوغ غادي نقول مي سي ان ادجيكتيف بوسيسيف ولا ان ديتيرمينون بوسيسيف اللي كيدل على الامتلاك ولا الملكيه. خصني نرجعو انايا سي و سي اس او اس ماشي سي او اس. الوغ avec ses enfants. Ça bon مزيان. Alors la phrase est هذه. Le Turc répondit qu'il n'avait que 20 arpents et qu'il les cultivait avec ses enfants. مزيان. ندوزو لأسئلة واحدين أخرين. On a deux questions. Alors la question 9 كتقول il faut cultiver notre jardin. Qu'est-ce que cela veut dire؟ هنا قلنا شنو فهمتي من هاد cultiver notre jardin. وداش شرحنا هاد المسألة هادي قلنا هنايا بلي كيقصدوا بها بلي خص الواحد يخدم رغم ذلك يقول لها هي ولكن خصنا نخدموا، خصنا نديروا شي حاجة اللي بتشونجي لنا الواقع ديالنا. اما هذيك الهضره على ميتافيزيك وما كاع داكشي با وديجا هذه كانت النصيحه ديال من ديال لو فيو تورك تيقول له فاش غادي ينفعك انت هادشي هذا ولاش تتسول اصلا وعلاش تدخل راسك في هاد الامور هادو. فهمنا؟ الوغ تو سامبلومون هنايا لا ريبونس اللي نقدر نقولو الوغ سيت اكسبرسيون veut dire او لا cela veut dire directement cela veut dire هادشي كنقصدو به. ومن هنا كنقول لكم يعني لا ريبونس اللي كنحط دابا هادشي ما كاينش انه هي اللي صحيحه ولا درتي حتى شي حاجه اخرى ما صحيحاش. لا، في هاد لي كيسيون اللي كيتعلقوا بلا رياكسيون يعني بالتفاعل ديالك ولا
كيفاش انت كتفعل مع النص راه الاجوبه يقدروا يكونوا بيان سور مختلفين. سي بون. alors cela veut dire laisse tomber والواحد ينسى عليه دوك الامور laisse tomber. alors laisse tomber les problèmes دوك المشاكل les problèmes métaphysiques واش مازال et de s'occuper on الواحد يشتغل s'occuper du travail بالخدمة ولا بالعمل qui va changer اللي يقدر يبدل ويحسن et améliorer alors améliorer la situation نقدر نكتبوا اي حاجه les choses la situation alors la situation bon ناقصنا واحد هنايا مازال وما نساوش بيان سور لو بون هاد لا كيسيون هادي واضحه. ندوزو لا ديرنيير كيسيون êtes-vous d'accord avec Martin qui dit واش نتوما متفقين ولا واش انت متفق مع مارتن اللي قال او اللي كيقول il faut travailler sans raisonner بلي الواحد خصو يخدم بلا ما يقلب على لي ريزون ولا بلا ما alors pour rendre la vie supportable وعاد justifier votre réponse. هنا في هاد لا كيسيون ردوا البال حيت مثلا هنا عندنا 0.5 في جوج المرات يعني الا قلتي جو سوي داكور افيك مارتن وهداك الشيء اللي جاي ما جوستيفيتيش غتاخذ نص نقطه فهمنا. لكن في بعض الامتحانات كتجي واحد فقط وكتزاد سي ارغيومونتي الا عطيتي حجه ولا برهان ولا حاولتي جوستيفي وتبرر عندك نقطه كامله. الا قلتي غير وي او لا نو جو سوي داكور جو سوي كونتر لا الهضره هذه ما كيقبلوش لك نص نقطه بيان سور. الوغ نقدروا نقولوا هنايا بلي حنا مع نقدروا نقولوا حنا ضد. ماشي هو اللي كيشكل الفرق، لا اللي كيشكل الفرق هنايا هو ديك لا جوستيفيكاسيون اللي بيطاتي. نقول انا مع نقول انا ضد ما كاين حتى مشكل. هنا عاوتاني ليسونسيال نقدروا نقولوا وي فيرغول نكملوا او لا نو فيرغول نكملوا او لا نقولوا جو نو سوي با داكور فهمنا او لا جو سوي كونتر او لا جو سوي افيك او لا جو سوي داكور ولا نقول اي حاجه اللي كتعبر بها على الراي ديالك. نكتبوا tout simplement هنايا par exemple je ne suis pas en double majuscule. Alors je ne suis pas d'accord avec Martin. علاش؟ خصنا نكملو bien sûr je suis pas d'accord avec Martin نقولو علاش car ou là parce que ou là puisque nous sommes حيت حنا des êtres humains. alors être ça تكتب نورمالمون بواحد لاكسون سيركونفلكس هنايا فوق من واحد لاكسون شابو مي مالوزمون ما عرفت كيفاش نديرو هنا بالكلافي غادي نصحوها من هنا. alors des êtres humains alors nous sommes des êtres humains ايون اللي عندهم حنا انسان اللي عنده عقل ايون des esprits او لا un esprit ايون un esprit اللي عنده عقل qui doit raisonner اللي خاصو يقلب دايما على la raison qui doit raisonner ce que l'on est sur le point de faire اي حاجه حنا على وشك القيام بها. alors sur نكمل هنا sur le point de faire وبيان سور كيف ديجا قلت تقدر تكتبوا اي حاجه هنايا. كاين اللي يقول بلي باش ان الخدمه ديالك وداكشي اللي تدير فين داك لو طرافاي اللي بيدير ينجح وهذا خصك ضروري تفكر وما نعرفش شنو كل واحد واش كتب. بيان سور في اغلب الاحيان يفاي تحاول انك تجوستيفي وتجاوب راه غالبا كتحسب لك نقطه هادشي ما تحسب لكش على الاقل نص نقطه. الوغ كنهضموا على لي كيسيون ديالنا
بيان سور تلقى لنا لا برودكسيون اكريت، ولكن لا برودكسيون اكريت غنشوفوا لها شي طريقه واحده اخرى. وفي غالب الاحيان ما كرهتش نبارطاج معكم لي زيكري ديال لي بيرسون اللي ديجا كتبوا هادشي هذا، يعني ما يكونوش لي زيدي ديالي، يكونوا لي زيدي ديالكم نتوما، لي زيكريتور اللي بانوا ليا مزيانين شويه. غنحاول نشوف نبارطاجيها معكم، اللي ناخذ الاذن مواليها بيان سور، بيسكو كاين اللي ما كيبيش يبارطاجي المنهجيه باش كيخدم. الوغ كانت هذه هي لا كوريكسيون ديالنا، نتمنى تكون واضحه ومفهومه مزيان، وكنتمنى لكم التوفيق.